عليكم ومرحبا بكم معنا في لاشين يوتيوب ديالنا اجي فاليدي. ان شاء الله اليوم غادي نكملوا سلسله شرح دروس ماده لا كونطابيليتي وبالضبط في الدرس ديال لي زيفي دو كوميرس. كنا شفنا في لا فيديو اللي قبل يعني لا كرياسيون دان ليفي دو كوميرس، شنو كيعني هاد ليفي دو كوميرس، كيفاش نقدر نكونطابيليزي هاد ليفي دو كوميرس عندي في مون جورنال. وكنا كملنا او بيان خصمنا لا فيديو ديالنا بواحد ان بتي اكزرسيس دابليكاسيون. داكوغ اليوم ان شاء الله باذن الله غادي ندوزو اون اوتر بارتي اللي هي لا سيركولاسيون ديال ليفي دو كوميرس. الوغ اللي خاصنا نعرفو هو انه من بعد ما كيتكريا ليا هاد ليفي دو كوميرس كتجي واحد المرحله اخرى اللي هي انني امتى ملي غنبغي نصرف ليفي دو كوميرس ديالي ولا ملي غنبغي ناخد الفلوس اللي كاينين في هاد ليفي دو كوميرس ديالي. هنا كاينين جوج ديال الطرق، يا اما نتسنى حتى لا دات دو ليشيونس ونتخلص، يا اما ما نتسناش حتى لا دات دو ليشيونس ولا اصلا نكون محتاج الفلوس قبل مثلا لا دات دو ليشيونس غنبغي الفلوس واحد لا دات اللي قبل من ديك لا دات دو ليشيونس. داكوغ حنا غنشوفوا الحاله الاولى اللي هي غنتسنى حتى تجي لا دات دو ليشيونس ديالي عاد غناخد فليساتي. داكوغ وهاد الحاله هادي سميتها لونكيسمون. Alors, l'encaissement des effets de commerce ou bien la remise à l'encaissement d'un effet de commerce, il s'agit de regarder ou bien de garder l'effet de commerce dans son portefeuille jusqu'à son échéance. Dans ce cas, deux situations peuvent se présenter. Tout simplement, ملي غنبقى نتسنى انا حتى لا دات دو ليشيونس عاد غنبغي ناخد فليساتي، عندي جوج حالات، يا اما لو كليون غادي يجي عندي انا وغادي يخلصني، لو كليون برجليه غيجي عندي وغيخلصني، هذه سميتها ان ايفي نون دوميسيليي. داكوغ ولا لو كليون غادي يصيفط ليا الفلوس او بيان غيخلصني عن طريق لا بنك. داكوغ الوغ الحاله الاولى اللي دوينا عليها اللي هي يعني لو كليون ديالي غادي يخلصني ديريكتومون، غادي يجي عندي وغادي يخلصني، كتسمى ايفي نون دوميسيليي. والحاله اللي فيها انه لو كليون ديالي غيخلصني عن طريق لا بنك سميتها ايفي دوميسيليي. الوغ هاد ليفي نون دوميسيليي قليل فاش كتحط ياك مي غنخدموها ان شاء الله بيان سور. ودابا غنبداو بليفي دوميسيليي، سيتادير مني لو فورنيسور ديالي او بيان لو كليون ديالي كيخلصني ياك باغ ان انترميديير، يعني كيكون بيناتنا واحد طرف اخر، سيتادير لا بنك كيخلصني عن طريق لا بنك. Si l'effet est domicilié dans une banque, c'est-à-dire qu'il doit être encaissé à cette banque, on le présente à l'échéance à la banque en question pour avoir le montant qu'elle comporte. D'accord? كيف ما قلت لكم يعني l'effet domicilié ça veut dire انا غنتخلص عن طريق لا بنك ديالي، ولكن لو بروبليم سي كو هاد لا بنك ما كديرش شي حاجه فابور بيان سور، ضروري غتخلصها على لي سيرفيس اللي كدير. وهاد لي سيرفيس اللي كدير شنو هما؟ تو سامبلومون كتحسب عليك لا كوميسيون ياك وكتحسب لك لا تي في. لا كوميسيون اي لا تي في هادو بجوج بيهم ياك كيتنقصوا لك من لو مونطون ديال لي في دو كوميرس ديالك. داكوغ الوغ شي لو فورنيسور اول حاجه هنا كنحط لا دات دو لا ريميز ا لونكيسمون ياك لا دات دو لا ريميز ا لونكيسمون، كنحط في الديبي ايفي ا لونكيسمون وفي الكريدي كليون ايفي ا ريسيفوار، وهنا كندير لو مونطون نورمال اللي كيكون عندي في لي في دو كوميرس ديالي. داكوغ هنا في ليكريتور الثانيه كنكتبوا لا دات دو لونكيسمون، لا دات دو لونكيسمون. هنا كنديبيتيو لا بنك سيرفيس بانكير ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج. داكوغ اي في لو كريدي كنكريديتيو ايفي ا لونكيسمون، ايفي ا لونكيسمون. الوغ شنو كيتحط هنا؟ اول حاجه هنا كيتحط لو مونطون اللي غتعطيني لا بنك. داكوغ لي سيرفيس بانكير كيتحطوا هنايا ça veut dire la commission au état TVA récupérable sur charge كيتحط هنا la TVA sur la commission ou bien le service bancaire. وهنا l'effet à l'encaissement هنايا كيتحط ليا لو مونطون نورمال. داكوغ نشوفوا دابا chez le client.
chez le client عندنا seulement une écriture وحيدة اللي هي la date de l'encaissement. هنا غنحطو fournisseur effet à payer وهنا كنحطو la banque. وفهاد لو مونطون هذا شنو كنحطو؟ tout simplement كنحطو غير لو مونطون اللي كيكون عندي انا في لي في دو كوميرس ديالي. باش نفهمو هادشي مزيان ياك غنبداو بون ابليكاسيون. D'accord? Alors, le 31-7N, Karim envoie l'effet numéro E101 à l'encaissement. D'accord? La valeur nominale, c'est 108 000. La valeur nominale, c'est-à-dire l'effet de commerce ديالي شحال كان عندي. C'est ça la valeur nominale. Le 3-8N, Yahya reçoit le bordereau de l'encaissement. La valeur nominale, 108 000. La commission, 50 dirhams. La TVA, 10%. D'accord? Alors, nous sommes chez le fournisseur Karim. كيف ما كنا ديجا قلنا كنديرو la date de la remise à l'encaissement, l'effet à l'encaissement, client effet à recevoir وداكشي اللي غنديروه هنايا. عند le 31-7 Karim envoie l'effet numéro E101 à l'encaissement. Ça veut dire la date de la remise à l'encaissement, c'est le 31-7. D'accord? C'est pour ça غنحطوها هنا. غنديرو effet à l'encaissement و client effet à recevoir. D'accord? هنا غنديرو le montant العادي اللي كيكون عندنا اصلا في le montant زعما كاين العادي اللي كيكون عندي في لي في دو كوميرس. داكور؟ في لو 3-8 شنو عندنا يحيى reçoit le bordereau de l'encaissement. alors شنو هو هاد le bordereau de l'encaissement؟ هاد le bordereau de l'encaissement ça veut dire هو هذا كنحسبوه. داكور؟ هاد le bordereau de l'encaissement هو هو بوردورو كيفاش غادي نشرحو لكم نبسطو لكم اكثر. هو فين كيكون عندي هو اللي كنعرف فيه لا فالور او بيان لا نيت ا فوتر كريدي لا نيت اللي غنشدو حنا الفلوس اللي غناخذو في الاخر. داكور؟ لا فالور نومينال 108 000. لا كوميسيون 50 dirhams. TVA 10%. ياك؟ و لا نيت ا فوتر كريدي ça veut dire الفلوس اللي غنخرج انا من لا بنك اللي غناخذ من عند لا بنك. ياك؟ يعني لا نت لو مونطون اللي غناخذ من لا بنك ملي غتقطع داكشي ديالها اللي هو هذا 107,945. داكوغ؟ الوغ كيف ما كنا ديجا قلنا هنا شنو غنحط؟ لا بنك سيرفيس بانكير ايتا TVA ريكوبيرابل. لا بنك كنا غنحطو فيها لو نت ا فوتر كريدي لو نت اللي غادي ناخذو اللي تعطينا لا بنك ملي غنبغيو نمشيو نخرجوا الفلوس من لي في كوميرس ديالنا. ملي غيخلصنا داك لو كليون ديالنا ياك لا بنك شحال غتعطينا 107,945. علاش؟ حيت نقصات لا كوميسيون ونقصات لينا لا TVA يعني خدات بحال الاتعاب ديالها. واخا الوغ هنا لي سيرفيس بانكير كنحطو فيهم لا كوميسيون لي TVA récupérable sur charge كنديرو فيها لا TVA sur la commission يعني TVA 10% ديال هاد لي سيرفيس بانكير سي 5. داكوغ؟ اي effet à l'encaissement كنديرو فيها tout simplement le montant اللي كيكون عندي بيان سور باش كيبقى ليا ليكيليبر يعني عندي ما بين لو دي يعني في هنا كيبقى عندي ليكيليبر في الجورنال ديالي 108,000. داكوغ؟ هادشي كان بالنسبه شي لو فورنيسور. chez le client. D'accord? غلطت في السميه ديال الكليون استسمح. chez le client ياك يحيى في هاد لو كا عندنا لو كليون ديالنا سي يحيى. chez le client يحيى كنديرو في الديبي لو فورنيسور effet à payer ياك كنديرو لو مونطون ديالو هنا و كنديرو لا بنك 108,000 في لو كريدي. صافي
هادشي اللي كاين حتى اليوم. كنحاولوا ما امكن اننا نحطوا لكم دي فيديو اللي كيكونوا نوعا ما قصار باش ما تحسوش بالملل وانتم كتشاهدوا يعني ليكسبليكاسيون ديالنا. كنتمنى ان شاء الله، كنتمنى نكون فدتكم في شي حاجه ولو تكون قليله. وما تنساوش ديروا ابوني لاشين يوتيوب ديالنا.